السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبطال الصف الثاني الإعدادي، اجمد كده، اجمد يلا، عايزك بص فنش المادة إن شاء الله بإذن الله. قبل ما نبدأ عايزك كده تهدى عشان درس النهاردة. أنا مش هتكلم الصراحة، مش هتكلم، هو الدرس اللي هيتكلم وهيقول كل حاجة. أنت حر، درس هيتكلم، ده اللي هيحصل فيك النهاردة. لا طبعا إن شاء الله الموضوع يكون بسيط وسهل. أنا لسه كنت بشكر في ليكم مع بتوع أولى إعدادي، بقول لهم صراحة الله يعينكم، الله يعين أولياء أموركم، والله يرزقكم الجنة إن شاء الله على الكلام الجميل ده، ويصبركم على ما بلاكم. معلش استحمل إن شاء الله الأمور اللي جاية. أنا بس محتاجك بس تذاكر، بس ذاكر واجتهد وربنا هيكرمك إن شاء الله بإذن الله. قبل ما تبدأ ما تنساش تعمل اشتراك في القناة ولايك للفيديو. خلونا نقول بسم الله ونبدأ. حاصل الضرب الديكارتي. ايه هو حاصل الضرب الديكارتي ده؟ اقول لك، انت عارف عملية الضرب العادية؟ ايوه طبعا، 3 في 2 ب6. يا مستر يا لهوي، ده الموضوع شكله سهل جدا. والله العظيم انت غلبان وعبيط. ماشي يا مستر، 3 في 2 ب6. الله، ده الدرس سهل جدا. ايوه، ده كانت عملية الضرب العادية، ده او الضرب العادي. النهارده بقى في حاجه اسمها الضرب الديكارتي. ايه الضرب الديكارتي ده؟ لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. بص طيب، قبل ما تعالى كده واحده واحده نبدا. مش انت كان عندك اكس وواي وانت بتسمي اكس دي المسقط الاول، كنت بتسمي واي دي المسقط الثاني. ماشي، يبقى كنت بتسمي اكس المسقط الاول وواي المسقط الثاني. ده كنت بسميه زوج مرتب. كنت بقول لك ان اكس وواي زوج مرتب لا تساوي واي واكس، الا لو الواي بقت بتساوي الاكس، ساعتها الشرط ده يبقى يساوي. خلاص، يبقى امتى الاكس والواي يبقى زي الواي والاكس؟ يعني مثلا هل 2 و3 هي 3 و2؟ طب ليه يا مستر؟ انا اقول لك، لان انت لو رسمت كده مثلا 2 وطلعت 3 مثلا هنا اهو، انما 3 و2 لا، 3 وتطلع 2 هتبقى هنا. هل النقطه دي هي النقطه دي؟ لا، يبقى 2 و3 لا تساوي 3 و2، دي ازواج مرتبه. واتفقت معاك. واي ده ايه يا مستر؟ واي ده المسقط يا ابني، اللي بيجي في الاول هو المسقط الاول، اللي بيجي في الثاني هو المسقط الثاني. اتمنى تكون فهمت. كان عندي بقى حاجه جميله خالص خالص خالص، مش كان عندي، هي السنه دي ان شاء الله، اسمها تساوي زوجين او زوجينا. شوف انت بقى، انت في العربي شاطر. تساوي زوجين مرتبين، تساوي زوجين مرتبين. ماشي، لو انا جيت قلت لك اكس وواي، واي دي مالها كده؟ اكس وواي مالهم؟ قلت لك ان هم يساوي 3 وجذر 25. قيمة اكس بكام وقيمة واي بكام؟ هتقول لي بص، هنا المسقط الثاني او المسقط اكس او المسقط الاول، وهنا برضو المسقط الاول. مبدئيا يا مستر، المسقط الاول يساوي المسقط الاول، والمسقط الثاني يساوي المسقط الثاني. يبقى اكس تساوي كام؟ 3. وعندك واي تساوي كام؟ جذر 25 اللي هي متنساش موجب وسالب 5. وبس كده يا صديقي، اللي هتبقى موجب 5 بس على فكره. خلاص، موجب 5 بس. تيجي بقى نحل على موضوع تساوي زوجين مرتبين دول. تعال قول بسم الله، لا حول ولا قوه الا بالله. يا ابني سهل سهل، مش كل حاجه بقى نقعد نهزر فيها بقى، خلاص هزرنا خلاص. تعال، بيقول لك الزوج المرتب ده يساوي الزوج المرتب ده. ماشي، وبعد كده ولا حاجه، الثلاثه تساوي الثلاثه فعلا. يبقى جذر واي تساوي 8. جذر مين يدي لك 8؟ جذر 64. يبقى واي تساوي 64. تجري على 64 وتختارها، اديك صفر، لان هو مش طالب واي، هو طالب الجذر التكعيبي الواي، يعني الجذر التكعيبي ال 64 تطلع 4. طيب تعال للي بعده.
اللي بعده اللي بعده اللي بعده. هنا ركز بقى معايا، واي تكعيب تساوي 8 اهو، واي تكعيب تساوي 8 يبقى واي اخدت جذر التكعيب يبقى اخد الجذر التكعيبي. جذر التكعيبي ل 8 2 كده انت جبت واي ب 2 ماشي. ها عايز ايه كمان؟ عايز اكس طبعا، وعايز اكس اهو. جبت واي ب 2 والمفروض ان ده كله بيساوي 2. المفروض يا مستر ان اكس زائد واي، اكس زائد واي اللي احنا جبناها ب 2 تساوي كام؟ تساوي 2. دي وديها لي الناحيه الثانيه بعكس الاشاره، يبقى اكس تساوي 2 ناقص 2 صفر، يبقى اكس بصفر. في صفر عندك اهي ماشي. تعالى هنا بقى بسم الله. يبقى المسقط الاول بالمسقط الاول، 2 اس اكس ناقص 1 تساوي 1. 2 اس كام بتساوي 1 يا اولاد؟ 2 اس صفر، واي حاجه اس صفر بواحد. يبقى المفروض الاس ده اللي هو اكس ناقص 1 يطلع بصفر، لان ده 2 اس صفر ده تدي لك فعلا 1. ودي الناقص 1 الناحيه الثانيه بزائد 1 يبقى اكس تساوي موجب 1. جبت اكس، كده عايزين الواي. اهي خلاص واي بسالب 3. هو عايز بقى 2 في اكس، 2 في 1، واي اكس بواحد هي 2 عادي، ممكن اخليها 2. طيب ناقص واي بكام؟ واي بسالب 3. 2 ناقص السالب 3 تدي لك 5. تاني للي مش فاهم، 2 اس صفر بواحد يبقى اكس ناقص 1 بصفر، يبقى اكس بواحد. هو عايز 2 في اكس يعني 2 في 1 ب2 ناقص الواي بسالب 3 يعني ناقص سالب 3 اللي هي زائد 3، يبقى الناتج كله كام؟ 5. خلاص. طيب اللي بعدها اخر سؤال بيقول لك ايه بقى؟ اكيد دي هنا واكيد دي هنا، يبقى اكس تربيع ناقص 1 تساوي 48، والناحية التانية 2 واي تساوي 4. حل بقى المعادلتين، اقسم طبعا هنا على 2 على 2 تدي لك واي تساوي 4 الاثنين فيها الاثنين. جبت واي تعال نجيب الاكس، الناقص ده يروح الناحية التانية بزائد 1، يبقى اكس تربيع تساوي 48 زائد 1 49. خد الجذر خد الجذر، دي مع دي راحت، اتفضل اكس تساوي جذر 49 موجب او سالب 7. طبعا عايزين نشوف عايز ايه بقى. عايز اكس في واي. اكس، طب ما دي اكس بقيمتين، طب بس تعالى اضرب في واي. يعني اكس هتضربها في 2، اكس مره ب7 ومره هتضرب سالب 7 في 2. 7 في 2 ب 14، سالب 7 ب 2 سالب 14، يبقى مره بموجب 14 ومره بسالب 14. هي الاجابه دي. خلاص سهل جدا، سهل جدا جدا. تعالى بقى ايه نخش بقى في ايه؟ في العيار الثقيل. ايه حصر الضرب الديكارتي ده؟ انا اقول لك لا اله الا الله يا مستر. ايه ده؟ ولا اي حاجه يا ابني، سهله جدا، سهل بجد بجد ان شاء الله سهل. طب هاتوا امثله سهله نبدا بيها، يعني خلي في دم، خلي في دم، خلي في دم. لا حول ولا قوه الا بالله. بص ركز معايا. قيمة اكس عندك بكام؟ قيمة اكس ب7 و8، قيمة واي 5 و6. هو عايز مين؟ عايز واي في اكس. فاكر لما كنت بقول لك اكس ب3 وواي ب2، عايز اكس في واي تقول لي 3 في 2 اللي هي ب6. هنا بقى ده ضرب بس مش ضرب عادي، ده ضرب ديكارتي. يعني ايه ضرب ديكارتي؟ يعني ضرب مجموعات. هوريك دلوقتي اللي هيحصل، والله العظيم الموضوع سهل، كانوا بيحبوه خالص طلبة ثالثة اعدادي. ضرب ديكارتي يعني ضرب مجموعات. يعني انا هفتح مجموعه وهتفتح ازواج مرتبه برضه، لحد ما نشوف بقى كام زوج مرتب. هو عايز يضرب مين في مين؟ واي في اكس. بص اللي هيحصل، بمسك الرقم الاول واضربه في كل ارقام الناحيه الثانيه او المجموعه الثانيه. تاني 5 في 7 يقول لي 35. غلط، ده ضرب ديكارتي مش ضرب عادي. 5 في 7 هتبقى 5 و7. ايه ده؟ تاني كده 5 في 8 5 و8. بس كده؟ والله. طب اضرب لي يلا الستة في كل المجموعة اللي قصادها. 6 في 7 6 و7. طب يلا خش لي زوج تاني مرتب اهو، وادي زوج مرتب. خلاص كده ما عنديش تاني. يلا بسرعة يلا 6 في 8 ب6 و8.
بس خلصت، والله خلصت. يبقى هو عايز واي في اكس، ادينا عملته. ايه المخطط الديكارت ده؟ سيبك منه دلوقتي، افهم الاول بعد كده ايه اشرح لك انا. ولا استنى، ممكن احنا نمسح دي مثلا ايه كده، ممكن نمسح دول، محتاج احنا ده. ماشي، تعال نشوف هو عايز ايه كمان. عايز اكس في واي، لا ده عكس بقى، عكس. عايز اكس هي اللي مضروبه في واي، يعني تمسك السبعه تضربها هنا وهنا، وتمسك الثمانيه تضربها هنا وهنا، سهله. يلا 7 في 6 7 و6. يلا تاني 7 في 5 7 و5. خلاص خلصت السبعة. اضرب 8 في 6 8 و6، 8 في 5 8 و5. خلاص ادي موضوع الضرب. طيب اختصارا كده، عشان ايه انا مش عايز ادخلك في شرح الكتاب الكتير، انا عايزك تفهم والخص لك الدرس بسرعه، وهتفهمه وانا متاكد انت هتفهمه ان شاء الله. كنا بنقول لطلبه ثالثه اعدادي اكس دي جواها كام عنصر؟ اكس دي جواها كام عنصر؟ ادي عنصر وادي عنصر، يبقى كلهم كام؟ عنصرين يا مستر. طيب كلمه عدد عناصر برمز لها هنا بالرمز ان. طب عدد عناصر اكس يبقى ان وافتح لي قوس خليها اكس. طب عدد عناصر واي ان افتح لي قوس خليها واي. بس والله العظيم سهله وبسيطه اقسم بالله. طب عايز عدد عناصر اكس في واي او واي في اكس، اهي في عدد عناصر واي، عدد عناصر اكس في عدد عناصر واي هنا. طب قبل ما اخش على هنا دي اقول لك على حاجه، انا ممكن اختصر دي ممكن اقول هي عدد عناصر اكس في واي، والله تعالى هنا عدد عناصر واي في عدد عناصر اكس، ممكن اقول عليها عدد عناصر واي في اكس، وهي بالمناسبه اكس في واي هي واي في اكس عادي. هوريك دلوقتي. طيب سيب القانونين دول هنا وتعالى بقى ركز معايا. عايز عدد عناصر اكس في واي، يعني عدد عناصر اكس في عدد عناصر واي. عدد عناصر اكس كام؟ 2 في عدد عناصر واي كام؟ 2. يا مستر هتبقى 2 و2، لا ده عادي، دي مش عادي، اضرب عادي. 2 في 2 ب4. يبقى عدد عناصر اكس في واي تدينا 4. عارف يعني ايه اكس في واي؟ انت مش بدري لما من بدري جبت اكس في واي طلعت بص ركز معايا. اكس في واي 7 في 6 و7 في 5 و8 في 6 و8 في 5، طلعوا كام عنصر؟ 4 عناصر. يبقى حاصل ضرب اكس في واي يطلع لك 4 عناصر. خلاص تعبت والله من الصوت العالي، اتمنى تكون فهمت. تعال يا مستر، عدد عناصر واي في اكس هي عدد عناصر اكس في واي، هي عدد عناصر اكس في عدد عناصر واي. افهم القانون عشان ما يلفش ويدور عليك. هي عدد عناصر واي في عدد عناصر اكس. خلاص يبقى عدد عناصر اكس في واي هي عدد عناصر اكس في عدد عناصر واي، عدد عناصر واي في عدد عناصر اكس، او ممكن نقول عليها عدد عناصر واي في اكس. خلاص سهل جدا الموضوع، والله سهل. تعالى بقى نفهم ايه كلمة مخطط سهمي وايه كلمة مخطط ديكارتي. نقول بسم الله. بس عك. بص يا سيدي، سيبك بقى من الكلام ده، سيبك خالص من الكلام ده. عايزين برضه ناخد شوية عناصر كده، تعالى نمثلهم بالمخططات اللي هو طالبها. كلمة مخطط، انت عندك نوعين من المخططات، حاجة اسمها مخطط سهمي ومخطط بياني، او بمسمى اخر مخطط ديكارتي على اسم الدرس حصر الضرب الديكارتي. المخطط السهمي جاي من اسمه، يبقى طالع منه اسهم. ماشي، هو رسمه لك كده حاجه كده عبيطه. لا بص ركز معايا، هترسمها انها كده مستطيل، تقول ان دي عدد عناصر اكس ودي عدد عناصر واي. ماشي، تعالى بقى مين عدد عناصر اكس؟ 1 و2. تعالى اغير لك اللون عشان تشوف كده اهو 1 و2. طب عدد عناصر واي 5 7 8. تخيل معايا يا صديقي العسل ان انا جيت قلت لك اضرب لي اكس في واي ضرب ديكارتي، هتقول لي ايه؟ هتقول لي افتح قوس مجموعه كده بالمنظر ده. عايز اكس في واي يبقى 1 في 5 و1 في 7 و1 8. خلصت الواحد، امسك الاثنين.
2 في 5 2 في 7 2 في 8. ده ضرب ديكارت. تعال نشوف اهو. افتح قوس كده. في تاني ان شاء الله يكون في تاني ماشي. تعالى بقى نشوف هنضرب ازاي. يلا 1 في 5 يبقى 1 و5. 1 في 7 1 و7. 1 في 8 1 و8. اللي بعدها 2 في 5 2 و5. اللي بعدها 2 في 7 2 و7. 2 في 8 2 و8. بس خلصت. تعالى بقى تخيل ان انا جيت بقول لك اهو ارسم ده بمخطط سهمي. ادي المخطط سهم هتعمل مربع ومربع، تحط لي عدد عناصر اكس او هم عناصر اكس وعدد عناصر واي. ماشي. طب عدد عناصر اكس بكام هنا؟ يلا نسال سؤال في سؤالين. عدد عناصر اكس ب2 وعدد عناصر واي ب1 2 3. طب عدد عناصر اكس في واي يبقى 2 في 3 ب6. طب عدد عناصر واي في اكس 6. هدي لك سؤال مهم دلوقتي. معلش هطلع عن الجزئيه قبل ما اكمل المخطط السهمي. هدي لك جزئيه دلوقتي. لو انا جيت قلت لك عدد عناصر اكس في واي تساوي 6 وعدد عناصر اكس تساوي 3، اوجد عدد عناصر واي. هتقول لي بص القانون بيقول ايه؟ عدد عناصر اكس في عدد عناصر واي، اللي هي عدد عناصر اكس في عدد عناصر واي هي عدد عناصر اكس في واي، بيساوي انت اديتها لي ب6 يبقى انا فصصت ده، وانت مديني ان عدد عناصر اكس ب3 يبقى 3 في عدد عناصر واي تساوي 6. 3 في كام يديك 6؟ 3 في 2 يبقى عدد عناصر واي ب2. افهم مش تحفظ، افهم. طيب نمسح عندنا طلعت من الجزئيه دي. معلش هرجع تاني اكمل. بص بقى عايز ارسم مخطط سهمي. كلمه مخطط سهمي بالبلدي كده يعني مين راح لمين؟ الواحد راحت للخمسه اهو. الواحد راحت للسبعه اهو. الواحد راحت للثمانيه اهو. كلمه مخطط سهمي يعني طالع سهم. الاثنين للخمسه اهو. الاثنين للسبعه اهو. الاثنين للثمانيه اهو. خلاص دي كلمه مخطط سهمي. تعالى بقى ايه كلمة مخطط بياني. يا مستر ده شكله صعب في الرسم. انا هعلمك ترسمه بطريقة سهلة. انا يعني مثلا لو هاجي ارسمه اقول لك يلا اهو. تعالى بقى ايه او لا مش كده كمان. مش كده كمان. لا اله الا الله. ده انا عايز اوصلها انا هعلمك دلوقتي ترسمها ازاي، بس استنى عايز ايه؟ عايز اتعلم اوصلها ببعض. لسه انت لسه جاي تتعلم هنا دلوقتي. لا يا ابني اهو بالمنظر ده. تعالى بقى ايه نرسمها بطريقه سهله. الحاجه الماده الوحيده اللي كنت بسقط فيها طول عمري ماده الرسم دي. ماده الرسم دي كنت بسقط فيها طول عمري اهي. هتكتب لي عدد عناصر اكس من تحت وعدد عناصر واي من فوق. ادي واي مثلا وادي اكس. عدد عناصر اكس قلنا بكام؟ اهي كام ومين ومين؟ 1 و2. 1 و2 واي 5 7 8. 5 7 8. يلا الواحد راحت للخمسه والواحد راحت للسبعه والواحد راحت للثمانيه. الاثنين للخمسه 7 8. خلاص بس ادي رسمت بالمخططين. هتعمل نقاط بس مش لازم ترقم. خلاص مش لازم تقعد تعمل لي الاحداث الزوجي بالكلام ده. طيب ايه كمان عايزين نعرف بقى ايه العروه. فين العروه جايبها لك؟ لسه هنشرحها دلوقتي. تعالى بس عايزين نحل مثال نفرتك المثال كله بقى. مثال يا سيدي زي ده. بسم الله. يا رب اكرمهم يا رب واهديهم يا رب. بص يا سيدي بيقول لك ايه بقى؟ ركز معايا عشان ده خلاص هنطبق بقى اللي احنا عمال نشرح فيه ده كله. بيقول لك بقى ايه؟ اذا كانت اكس تساوي ام وان ماشي واي تساوي 3 5 7 فاوجد كل مما ياتي اكس في واي. حاضر تعالى كده على جنب. عايز اكس في واي هي عباره عن افتح زوج مركب. يعني عايز تضرب اللي جوه اكس في الواي ام في 7 ام في 3 ام في 5. بس ممكن كمان ابدا الاول هنا يبقى ام في 3 ام في 5 ام في 7 يبقى ام و3. يلا
ام و5 يلا معايا اهو ام7 ماشي. اللي بعدها ان3 ان5 ان7 ان3 ماشي ان5 ماشي. وبعد كده ان7 تاني ام3 ام5 ام7 ان3 ان5 ان7. ده انا جبت اكس وواي عايزه بمخطط ديكارتي. حاضر مخطط ديكارتي اهو المنظر ده. عدد عناصر واي او اكس هنا الاول، بعد كده واي اكس ام وان اهو. تعال نشوفهم كده. ام وان 3 5 7 3 5 7 يلا ام 3 ام 5 ام 7 انه 3 انه 5 انه 7. اديني خلصت. طب اللي بعدها بيقول لي عايز بقى واي في اكس، يعني هنعكس ده. بصوا بقى هنعكس ده، يعني بدل ما هي ام 3 تبقى 3 وان. هنصغر الاستيكه كده ايه ونمسحها. يلا ننجز. حاضر ماشي يا سيدي يلا. عايز واي في اكس يعني 3 وام. امسح برضو دي كده يلا. 3 وام 3 وان 5 وام 5 وان 7 وام 7 فاهم؟ يبقى واي في اكس يعني 3 وام 3 وان بعد كده الخمسة 5 وام 5 وان 7 وام 7 وان خلص. طيب ساعتها بقى ايه؟ عايز يبقى مخطط سهمي. حاضر ارسم المخطط السهمي. قلت لك اعمل كده ايه بالمنظر ده. اسمي مين اكس ومين واي براحتك. اكس ادي واي ام ان 5 الاول كانت 3 5 7 ماشي. بعد كده التلاتة راحت لدي والتلاتة راحت لدي 5 راحت لدي والخمسة راحت لدي 7 راحت لدي والسبعة راحت لدي. خلاص. المفروض انا اسف المره اللي فاتت لما عملت الاسهم من اليمين للشمال هي من الصح للشمال لليمين صح. ولما اجي ارسم بكتب هنا المفروض اكس وهنا واي، بس عادي ممكن اخليها واي واكس يعني مش هتفرق حاجه. طيب اللي بعد كده عايز عدد عناصر اكس في واي. اقول له هي عباره عن عدد عناصر اكس في عدد عناصر واي. عدد عناصر اكس بكام؟ ب2 يبقى 2 في عدد عناصر واي 3. 2 في 3 تطلع 6. وبالفعل لو جيت جمعت دول هتلاقيهم 6 عناصر. عنصر 2 3 4 5 6. خلاص. هي نفسها هي عدد عناصر ان في واي في ان واي اسف في اكس هي اكس في واي. طيب تعالى بقى ايه انا عايز اجزأ لكم ان شاء الله الدرس ده على جزئين بحيث نفهمه. انزل لكم ان شاء الله يعني الى الان اتمنى ان انتم تكونوا فهمتوا. هتحلوا بس شويه واجبات عليه. هتحلوا سؤال رقم 1 وهتحلوا سؤال رقم 5 و6 و7 و8 تاني. 1 و5 و6 و7 و8 زي ما انا كده. انا مش هغير اهو. خلي بالكم دي طبعا اللي احنا شرحناها. فاضل بس العروه اللي هي حاصل ضرب المجموعه في نفسها والكلام الجميل ده اهو. هنبدا بيها. انا عشان بس ايه ما تقلش عليك زي ما انا هصور لك الفيديو الثاني بس هنزله لك كمان بعدها بيومين 3 ان شاء الله. خلاص اشوفك ان شاء الله في الفيديو الجاي نفس الدرس حصر الضرب الديكارتي. اتمنى انك تكون فهمته. سهل وبسيط. حاول بقدر الامكان ما تذاكرش من الكتاب، ذاكر من الكلام اللي قلناه والموضوع ان شاء الله هيتفهم. اشوفك على خير ان شاء الله. السلام عليكم.